كاين بزاف ديال الانتقادات على وليد الركراكي حيت ما عيطش لربيع حريمات، نجم الجيش الملكي والمنتخب المحلي. الشارع الكروي المغربي كيشوف باللي حريمات عنده ما يكفي باش يكون مع المنتخب الأول، خصوصا وأن كاينين لاعبين في المركز ديالو بحال أسامة العزوزي وعز الدين أوناحي اللي ما كيلعبوش بزاف مع الفرق ديالهم. هاد التعاطف مع حريمات ماشي من فراغ، حيت اللاعب بصم على مستوى زوين في الشان وخدا جائزة أحسن لاعب في الماتش 3 د المرات. ولكن إلا بغينا نهضروا بالعقل وماشي بالعاطفة، فالمشكل اللي كاين هو أن المركز ديال الحريمات عامر بلاعبين بزاف، والركراكي عنده توابيت كيعتمد عليهم حتى إلا ما كيلعبوش بانجدام. ومع احترامي الكبير للحريمات، كأس إفريقيا للمحليين ماشي بحال كأس إفريقيا للكبار. المهم، الركراكي بنفسه قال باللي الباب باقي محلول قدام الجميع وما كاينش استثناء، ولكن بصراحة ما كنظنش غادي ينادي على حريمات في هذه المرحلة، حيت في المركز ديالو كاين لاعبين اللي هو كيعتبرهم أساسيين في المنتخب.